Hola chicos, ¿qué tal estáis? Espero que estéis todos súper bien. Hoy vamos a estudiar los pronombres del objeto indirecto. Pero antes de empezar, vamos a repasar un poquito los pronombres del objeto directo y quiero dar más reglas. السلام ومرحبا بكم في درس جديد. اليوم باش ندرسوا ضمائر المفعول به الغير المباشر. المباشر درسناها في فيديو فارط، لكن قبل ما نبدا نحب نكمل ونعطي بعض القواعد اللي تخص بضمائر المفعول به المباشر اللي ما عطيتهاش في الفيديو الفارط. لكن إذا أردت أن تعرف كيف تستخرج المفعول به المباشر يجب عليك أن تشاهد الفيديو، سأترك الرابط في خانة الوصف. Empecemos. قلنا في الفيديو الفارط اللي ضمائر المفعول به المباشر يكونوا قبل الفعل، يعني هو يكونوا في الرتبة الأولى أولا وبعد ثانيا الفعل عندما تكون الجملة افيرماتيفا أو عندما يكون هذا يعني نترك الامبيراتيف بعد تتحدث عن هذا. مثال كومبرا ليبرو يعني يشتري كتاب. كتاب هو المفعول به المباشر، نعوض هو في المفرد يعني ليس في المؤنث، في المذكر مفرد المذكر، إذا نعوضه بلو. إذا أردت أن تعرف كيف نستخرج المفعول به المباشر شاهد الفيديو اللي درسناه مع بعضنا. إذا نقول نعوض ليبرو بلو ونقول لو كومبرا يشتريه، يعني الهي أو الهو يشتريه، يشتريه يعني أي يعني كتاب أقول يشتريه أو يشتريه. هي لو يعني تعوض كلمة كتاب، يعني لا تعد أن تقول إما أن تقول يشتري الكتاب إما أن تنزع كلمة الكتاب وتعوضه بلو، لو كومبرا. وإذا كانت المؤنث نعوضها بلا، لا اسكريبو يعني أكتبها، أكتب مثل أكتب رسالة اسكريبو una carta، لا اسكريبو una carta يعني رسالة una carta. ننزع una carta ونعوضها بلا، لأن الضمير الذي يناسب عندما تكون مؤنث يعني شيء أو شخص لا يهم، بالي نستعمل لا اسكريبو وليس اسكريبو. لا اسكريبو دائما قبل الفعل، لكن ليس في الحالات يعني في كل الحالات. لهذا السبب أنا سوف أعطي بقية المعلومات حول المفعول به المباشر، لأن هناك حالات الضمائر تكتب بعد الفعل وليس قبله، مثل الأمر عندما يكون الجملة في الأمر افيرماتيفو وليس النهي، ليس في النهي. عندما يكون الأمر الامبيراتيفو افيرماتيفو يعني ليس أمر في النهي، لا نقول لا تأكل لا تفعل، لا كل وأفعل، يعني هذه يسمى الامبيراتيفو افيرماتيفو. مثال هو كومبرا اون ليبرو يعني هو اشترى كتاب. كيف أقول اشتريه في الأمر اشتريه كوم، وفي أغلبية الأفعال في الأمر تكون لديها أسنتو اون تيلدي والنطق يكون هكذا كومبرا، لأن الليبرو هو مذكر كومبرالو. ولي أعد معي كومبرالو. مثال هي اسكريبي una carta وليس أنا، مثلا هي لا أستطيع أن أقول أؤمر نفسي، هي por ejemplo escribe una carta. إذا نعوض una carta بلا، لكن ما دام الجملة في الأمر أكتب وأضع الضمير بعد الفعل. اسكري أقول لها اكتبها اسكريبلا. النطق هكذا يكون النطق اسكريبلا. عندما يكون الأمر في النهي، لهذا السبب لم أقل المعلومة قبل، عندما يكون الأمر في النهي الضمير يكتب قبل الفعل، يعني هنا قبل الفعل إما تكون جملة عادية افيرماتيفا أو النهي يعني أمر في النهي. مثال لا تكتب، لا أو لا تكتبها في النهي، يعني عندما يكون النهي نقول no la escribas، no
no la escribas. سنرى في درس يعني مرة قادمة سنرى كيف نصرف الأفعال في النهي، في الأمر، يعني الأمر في النهي. no la escribas وليس no escribas، لا no la escribas. وهنا لا تشتريه no lo compres، no lo compres، no lo compres، no lo compres، ¿vale? no lo compres. الآن هناك حالة أخرى عندما يكون الضمير بعد الفعل. هنا بعد الفعل، هنا قبل الفعل، بعد الفعل. مثل عندما يكون في صيغة المصدر infinitive، لكن ليس في كل الحالات. هنا عندما يكون hay que لا أستطيع أن أقول لا hay que estudiar، لا، يعني هذا خطأ. عندما يكون hay que ومثل tengo que، خاصة hay que. عندما يكون tengo que تستطيع أن تقولها في القبل وبعد، لكن هناك hay que عندما يكون في الانفينيتيفو نقول hay que estudiar español، يجب أن ندرس الإسبانية، أو يجب أن ندرسه، hay que estudiarlo، hay que estudiarlo. مفهوم؟ الآن سنرى حالات أخرى. سنرى المفعول به الغير المباشر. أولا سنرى الضمائر. مع الأنا هي مي، مع أنت تي. مي يعني أنا، يعني لي. مثال يكتب رسالة لي، يعني لي مي. مع أنت تي، مع هو وهي لي. ضعت هذا بالأحمر لأن كل الضمائر يعني لا تختلف عن ضمائر المفعول به المباشر، فقط مع هو وهي وهم وهي وهن تختلف، لأن هو مع هو أو هي يعني لا يهم مؤنث أو مذكر نقول لي. في المقابل إذا كان مفعول به المباشر هو وهي، يعني مع هو لو وهي لا، يعني لا يهم إذا كان شخص أو شيء. إذا كان في المؤنث لا، وإذا في المذكر لو. إذا رأيت لي، هذا هو ضمير المفعول به الغير المباشر. هناك حالات في المباشر، لكن لا أريد أن أصعب الأشياء. الآن لي هي تمشي يعني مع المؤنث والمذكر، ¿vale؟ مع nosotros nos، ومع vosotros os، ومعهم وهن les فقط وليس las. لا، las هي المفعول به المباشر، والمذكر في الجمع los. هنا في المفعول به المباشر نقول إذا كان في الجمع المذكر los والمؤنث las، لكن في الغير المباشر دائما les، يعني لا يهم إذا كان الشيء مؤنث أو الشخص مؤنث أيضا les. إذا كان الشيء مذكر، يعني أتحدث عن الجمع، أو الشخص مذكر الجمع أيضا les، دائما les وليس los أو las. هذا الفرق بين ضمائر المفعول به المباشر وغير المباشر. هذا الفرق الأول. الفرق الثاني، قلنا لكي نعرف الضمير المفعول به المباشر نطرح سؤال كي يعني ماذا. مثال veo a mi hijo، ماذا رأيت، ماذا أرى ولدي. أو أشتري compro un libro، ماذا أشتري، compro un libro. un libro هو المفعول به المباشر، لأني طرحت ماذا أشتري، كتاب. إذا الكتاب هو المفعول به المباشر، عذرا. لكن في المقابل لكي أعرف ما إذا يعني أين هو المفعول به الغير المباشر، اطرح لنفسك سؤال لمن. إما تقول para quién أو a quién، para quién أو a quién. عندما يكون المفعول به الغير المباشر شخص، يعني إنسان مثلي مثلك إذا أكثر يعني يبدأ دائما المفعول به الغير المباشر يبدأ ب a mi hijo. مثال escribo a mi hijo. لكن أيضا عندما يكون المفعول به المباشر أيضا شخص يبدأ ب a، ¿vale؟ شخص يعني شخص وليس شيء. escribo a mi hijo. هنا
اسكريبو يعني أكتب إلى ولدي. وهنا أنا الآن سوف أعطيك أو سوف أوضح لك الفرق بين هذين الجملتين. قلنا دائما تبدأ ب هو المفعول به الغير مباشر، لكن أيضا المفعول به المباشر يستطيع أن يبدأ أيضا ب إذا كيف سأعرف؟ أكتب إلى ولدي. أكتب إلى ولدي. هل أستطيع هنا أن أسأل سؤال أكتب ماذا؟ لا. ماذا ليس إلى ولدي. أكتب لمن؟ صحيح أم خطأ؟ صحيح. هنا أرى ولدي. هل أستطيع أن أقول أرى لمن؟ سؤال لمن؟ لا، أقول أرى ماذا؟ أرى ولدي. إذا هنا عندما أطرح سؤال لمن، إذا لمن هنا هو المفعول به complemento preto indirecto، هو الغير المباشر. هنا المفعول به المباشر complemento preto directo. لكن أنا يعني في الدرس الآن سأركز أكثر على المفعول به الغير المباشر. باهي ما تقوليش لم أفهم أستاذة عليسا، يعني أكيد أنك لم تفهم، تقول أوف شو هاد يعني خربطت الأشياء أستاذة، لم أفهم أي شيء، سأعيد مرة أخرى. أعطي مثال. اسكريبو una carta a mi hijo. أكتب رسالة إلى ولدي. أكتب ماذا؟ قلنا ماذا هي المفعول به المباشر. اسأل ماذا؟ اسأل لكي الآن أستاذة كيف أعرف أين هو المباشر والغير مباشر؟ إذا قلت المباشر اسأل سؤال ماذا. أكتب ماذا؟ una carta وليس أكتب a mi hijo. ماذا تكون جوابها رسالة. أكتب ماذا؟ أكتب رسالة، وليس أكتب ماذا، ليس أكتب ولدي، لا أكتب لي ولدي، يعني هو سؤال لمن، لكن أريد أن أسأل ماذا أكتب. una carta. ولمن؟ a mi hijo لولدي. إذا ماذا هنا؟ una carta هو المباشر، المفعول به المباشر، وa mi hijo هو الغير المباشر. الآن سأعوض هذه الكلمات بالضمائر. إذا أردت أن أعوض فقط المباشر قلنا اسكريبو مثال. إذا أردت أن تعوض المباشر بضمير اسكريبو una carta. في الضمير قلنا في ضمير المفعول المباشر إذا كانت في المؤنث لا يهم شخص أو شيء، هنا شيء لا يهم دائما لا بالي. وإذا كان وقلنا في الغير المباشر إذا كان في المذكر لا يهم، إذا كان مؤنث أو مذكر لا، دائما لا. الآن إما أن تقول إما أن نعوض فقط رسالة. إذا مثال أقول أكتبها لولدي. يعني دع الغير مباشر مثل ما هو. لا اسكريبو لا اسكريبو a mi hijo. أكتبها هنا يعني هو اختياري، مثل ما أنت تريد أن تقول الجملة. إما أن تقول أن تعيد كلمة a mi hijo وتعوض فقط كارتا. إذا مثال، يعني أنت في العربية الآن تحب تتكلم تقول يعني هو اختياري، مثل يعني كما تشاء يا عزيزي المشاهد. إذا أردت أن تقول أكتبها إلى ولدي، كيف أقول أستاذة أكتبها إلى ولدي؟ الهاء ما هي الهاء؟ هي المباشر. إذا عوض الرسالة مثل يعني هي مؤنث عوضها بلا. لا اسكريبو a mi hijo. أو كيف أقول أستاذة أكتب رسالة أكتب له رسالة. يعني الهو تعود على مي إيخو، تعود على مي إيخو. ومي إيخو هو ماذا؟ هو مفعول به الغير المباشر. أوكي، عرفنا اللي هو مفعول به الغير المباشر لأني طرحت لمن لولدي. الآن ما هو الضمير الذي يعوض المفعول به الغير المباشر عندما يكون يعني شخص؟ أستاذة لا يهم شخص أو شيء، دائما لا. ولا يهم مؤنث أو مذكر لا، يعني لا اسكريبو
le escribo una carta. le escribo una carta. إذا هنا عوضنا ولدي mi hijo a mi hijo، وهنا عوضنا كارتا رسالة. بالي هنا عوضنا كارتا، وهنا لي يعني تعود على mi hijo. إذا الآن سنرى أين نضع ضمير المفعول به الغير مباشر إذا كانت لا فراسي أفيرماتيفا قبل الفعل الأول، مثل الضمير المفعول به المباشر نفس الشيء. مثال compro un libro lo compro، أو compro una rosa la compro، يعني دائما قبل. الآن أول شيء أين هو الضمير المفعول، أين هو المفعول به الغير المباشر؟ أشتري هدية لأمي. أين هو المفعول به الغير المباشر؟ قلنا أول شيء طرح السؤال لمن. اطرح سؤال أكين أو باراكين، باراكين أو أكين. لمن أشتري الهدية؟ لأمي. إذا هذا هو المفعول به الغير المباشر، مفعول به الغير المباشر. وهذا مي مادري، يعني أمي مادري هي يعني هي مؤنث في المفرد، لكن لا يهم دائما ليه، دائما ليه. إذا كانت في الهو، إذا كانت في الضمير الثالث يعني في المفرد دائما ليه، لا يهم مؤنث مذكر شيء شخص أي شيء ليه. إذا كيف أعوضه هنا؟ أقول لي compro un regalo. compro un regalo. مثال آخر، جملة آخر. الآن سأستعمل الفعل هنا في الحاضر، هنا في الماضي. يعني يمكن أن تطرح سؤال إليسا عندما أستعمل الماضي أين أضع الضمير؟ هنا أو إلي ماندادو، لي ماندادو، يعني سؤال وجيز. هنا إي ماندادو un paquete a mis padres، يعني أنا بعثت باكيتي يعني صندوق إلى أمي وأبي. أين هو المفعول به الغير المباشر؟ انتظر أستاذة، قلنا نطرح قبل شيء لمن. لمن؟ لأمي وأبي. هذا أميس بادريس. أحسنت أحسنت. أميس بادريس هو ضمير المفعول به الغير المباشر، هو المفعول به غير المباشر. يعني عذرا كومبلمنتو بخيتو ديريكت. والآن أين هو المفعول به المباشر؟ لا بأس، يعني هنا أريد أن أسأل أين هو المفعول به المباشر. انتظر، قلت ماذا، أسأل ماذا، أبعث ماذا، أبعث صندوق. إذا هذا هو المفعول به المباشر، كومبلمنتو بخيتو ديريكتو، وهذا الانديريكتو لا يهم. الآن أريد أن أعوض الضمير، أي ضمير المفعول به الغير مباشر. كيف أقول؟ بعثت صندوق لهم. إذا ما هو الضمير المناسب هنا؟ قلنا يبدأ يعني في الجمع معهم. ضمير الذي يأتي معهم هنا هم أبي وأمي هو ليس. لا يهم إذا كان مؤنث أو مذكر في الجمع، ليس دائما. إذا هنا أضع دائما قبل الفعل إذا كانت الجملة يعني afirmativa les he mandado، ¿vale? قبل البارتيسيبيو les he mandado un paquete. الآن أقول he mandado un paquete a mis hermanas، يعني هو الجمع المؤنث. las he mandado، no خطأ الغير مباشر دائما les، دائما يعني هو يريد أن يكون كلمة واحدة. أنا ماذا أفعل يعني؟ les دائما les مؤنث مذكر جمع جمع مؤنث جمع مذكر شخص جمع شخص يعني أشخاص أشياء لا يهم. les he mandado un paquete a mis hermanas، يعني هوني mis hermanas تعوض mis hermanas، ولكن لا نعيد أن نكتب mis hermanas، فقط لتفهم لأني لم أكتب هنا الجملة.
Les he mandado. He mandado un paquete a mis hermanas. Les he mandado. He mandado un paquete a mis hermanos. Les he mandado también. He mandado un paquete a mis tíos. Les he mandado. He mandado un paquete a mis tías. Les he mandado. ¿Vale? ناخذ مثال آخر. دائما الآن في حالة أنه الضمير يكون قبل الفعل. فلي سنرى حالات أخرى لكن في فيديو قادم. لا أريد أن أطول كثيرا وابدأوا بالمرحلة. افهموا بالكدا كيفاش يبدأ قبل الفعل وبعد تفهموا كيف يبدأ بعد الفعل. ترايغو من فعل تراير يجلب. أجلب شوكولاتة a vosotros إليكم a vosotros. أين هو المفعول به الغير المباشر وأين هو المفعول به المباشر؟ المباشر هو ماذا أجلب شوكولاتة. والغير المباشر لمن لكم. هذا هو المفعول complemento objeto indirecto الغير المباشر. الآن كيف أقول أحضر الشوكولاتة لكم؟ يعني لكم. إذا أردت أن أعوض a vosotros بضمير، ما هو الضمير الذي يأتي مع أنتم؟ هو os. وقلنا ضمير يأتي قبل الفعل. إذن os traigo unos chocolates. وأكيد ننزع a vosotros. لهذا السبب يعني أكتب ضمير لكي أنزع الكلمة، لكي أنزع المفعول به المباشر وأعوضه بضمير. إذا os traigo هكذا تصبح الجملة os traigo unos chocolates. يعني فقط عندما أقول os يعني هذا مفهوم أني أتحدث على أنتم يعني لكم. os traigo unos. مثل أنا أتحدث معكم في المباشر وأقول os traigo una buena noticia يعني جبت لكم خبر جيد. لما أقول جبت خبر جيد لكم أنتم vosotros لكم أنتم، لكن لكم هي os traigo unos chocolates. ولا أقول os traigo unos chocolates a vosotros. لا يعني ليس جميل التكرار. os traigo unos chocolates. مثال أنا حضرت. مثال preparar يعني يحضر. preparado في الماضي. una sopa يعني شوربة para nosotros لنا نحن nosotros. إذا لأعوض para nosotros يعني هذا هو الضمير مفعول به، هذا هو المفعول به غير مباشر ليس الضمير. complemento objeto indirecto. لأعوض para nosotros ماذا أقول؟ ما هو الضمير الذي يتبع nosotros؟ nos. حضرت أو أعدت يعد preparar شربة لنحن nos he preparado. أو هو nos ha preparado لنا. هو حضر شربة لنا نحن nos ha. من أحسن nos ha. وعليه nos ha preparado una sopa يعني هو أعد شربة لنا نحن. هو nos ha preparado una sopa فقط وليس para nosotros. عوضنا المفعول به الغير مباشر بالضمير دائما. يعني إذا نتحدث عن نحن أكتب nos قبل الفعل وفقط. يعني هذا هو. Vamos a ver ahora otros dos ejemplos, los últimos dos ejemplos y ya terminamos aquí. He puesto mi móvil encima de la mesa. يعني وضعت هاتفي encima de فوق الطاولة. دائما فوق تكون معها ضمير حرف الجر. فوق هي encima de وليس encima فقط. فوق هي encima لكن تستعمل هكذا مع حرف الجر de encima de la mesa. وضعت هاتفي فوق الطاولة. إذا هنا أين هو المفعول به الغير المباشر؟ إذا انتظر أستاذة سأطرح سؤال. لمن وضعت الهاتف؟ لا يوجد هنا إجابة لمن وضعت الهاتف فوق الطاولة. لا. إذا لا يوجد هنا ضمير. يوجد مفعول به المباشر.
ماذا وضعت؟ ماذا وضعت هاتفي؟ هذا هو الكومبليمنتو اوبجيتو ديريكتو. الآن إذا أردت أن أنزع هذه الكلمة وأعوضه بضمير، انتظر لسه. إذا كان في المفرد المذكر لو، إذا كان مفرد مؤنث لا. إذا lo he puesto encima de la mesa. Lo he puesto encima de la mesa. الجملة الثانية والأخيرة، añadir هو يضيف. أضيف، añado agua a la comida. añado يضيف، أنا أضيف ماء للأكل أو للأكلة. إذا هنا أين هو المفعول به المباشر؟ ¿Dónde está el complemento directo y dónde está el complemento indirecto? ¿Dónde está el complemento indirecto? Espera, hay que preguntar، يعني يجب أن أسأل para quién أو a quién. يعني لمن أضيف الماء؟ للأكلة. هذا هو الانديريكتو. وماذا أضيف؟ أضيف ماء. ديريكتو اوبجيتو ديريكتو. الآن عوض لي الانديريكتو بضمير. por favor. انسى المفعول به المباشر. أتحدث على كوميدا. إذا أريد أو أن أنزع هذه الكلمة وأعوضها بضمير، ماذا أقول؟ لا كوميدا هي مؤنث، لكن لا يهم لأن دائما لو يعني en la tercera persona singular دائما le عذرا ليس لو، le añado agua. ليه تعود على المفعول به الغير المباشر، تعود على الأكلة. أضفنا ماء للأكلة. الآن أريد أن أعوض الديريكتو، يعني هذه الكلمة، وأترك على كوميدا، يعني أقول أضفتها للأكلة. agua. Aquí para practicar un poquito y para jugar entre el objeto directo y indirecto، يعني أنت توا باش تتحكم في الانديريكتو. يعني هنا الكلمة في الإسبانية عندما تتحدث إما تقول لا añado a la comida أو añado agua أو le añado agua. يعني هوني أنت تقرر إذا أردت أن تنزع كلمة agua، تعرف أن agua هي ديريكتو، إذا نعوضها بلا. لا añado a la comida. إذا أردت أن تترك، يعني تترك كلمة agua اللي هي المفعول المباشر وتنزع الغير مباشر، إذا هو في الثالث، يعني في الضمير الثالث، يعني personal singular. comida يعني هو مفرد، لا يهم مفرد مذكر أو جمع، يعني مؤنث أو مذكر. اكتب ليه يا أخي، ليه añado دائما قبل الفعل. ليه añado agua. ليه تعود على لمن أو أكين أو باكين للأكلة. ليه تعود على الأكلة. إذا عندما أقول ليه، عندما تستمع كلمة ليه، نعرف أني أتحدث على الغير المباشر. وعندما أقول لا، أعرف أني أتحدث على المفعول المباشر، يعني ماذا أضيف. أضيف لا. هذه المباشر. le añado agua. هنا le يعني تعود على comida. la añado a la comida يعني تعود على الماء. complemento objeto indirecto، لكن ولا يتغير. لا يتغير إذا كانت مؤنث أو مذكر، دائما لا. هذا هو الفرق الوحيد مع المباشر. المباشر لا يتغير إذا كانت مؤنث لا، وإذا كانت مذكر لو. نفس الشيء مع الجمع، دائما ليس الغير مباشر، لكن مع المباشر يتغير إذا كانت يعني hermanas لاس، يعني هي مؤنث، الجمع المؤنث، وإلا الجمع المذكر لوس. شفنا الحالات هوني مفعول به الغير مباشر قبل الفعل. في الفيديو القادم باش نشوفوا حالات أخرى عندما يكون في الأمر الخيرونديو، يعني متى نستعمله قبل الفعل وبعد الفعل. وملاحظة أيضا مهم جدا، يعني درس إن شاء الله هذا في فيديو آخر.
كيفية استعمال ضمائر المفعول به المباشر والغير المباشر في نفس الجملة. يعني se la escribo, te lo digo, se la como, se la digo, se la ofrezco, se la regalo. يعني se la, te la, me la، يعني لا يوجد يعني ضمائر الاثنين موجودين في نفس الجملة. بالي كان عندكم اي سؤال ما تنسوش تكتبوا لي في التعليق وانا نجاوب بقدرة ربي على تعليقكم الكل. وميرسي على كل انسان عمل اشتراك ولا لايك. ما تنسوش تعملوا لي لايك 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 للفيديو بليز بليز. و هكا هاو نقول لكم باي باي وبسلامة. os veo en otro os veo. Escucha, he dicho os veo يعني أراكم أنتم، لكن عوضت أنتم بأوس وتأتي قبل الفعل. Os veo en otro vídeo y ahora os digo adiós y os quiero mucho.